السلام عليكم. والله ما عارف أزعل والّا أفرح والّا أتحسّر على اللي إحنا فيه ده. الزمالك يفوز على المريخ 4-3 في واحدة من أفضل المباريات في بطولة أفريقيا للزمالك وللمريخ أصلًا، يعني ماتش مفتوح، game مفتوح من الفرقتين بشكل كبير جدًا، مباراة حلوة ومباراة فيها 7 أهداف. أنا مش عارف والله، أنا مش عارف، يعني الزمالك يعني لو كان قدر يكسب الماتش الأولاني هنا بتاع شباب بلوزداد كان زماننا صعدنا، بس الحمد لله وقدر الله ما شاء فعل، والزمالك يختتم بطولة دوري أبطال أفريقيا بعيدًا عن لقب الحصالة. الزمالك لعيبة الزمالك بسم الله ما شاء الله عليها النهارده يعني حاجة تفرح، وحاجة تحزن في نفس الوقت، حاجة تفرح وحاجة تحزن. أول 11 يعني 11 ثانية كانت كفيلة إن إحنا نجيب الهدف الأولاني. يعني 11 ثانية والهدف الأول لنادي الزمالك عن طريق مصطفى شلبي. طبعًا بعد تمريرة أحمد بالحاج. أحمد بالحاج النهارده متألق بشكل كبير جدًا. لأ إن شاء الله أحمد بالحاج الفترة الجاية أتمنى الاستمرارية على هذا. في الفترة الجاية هيبقى صانع لعب كبير جدًا في نادي الزمالك وهينفعنا بشكل كبير جدًا في الفترة الجاية في المتبقي من الموسم يعني. طبعًا بعدها دقيقتين طبعًا في الدقيقة التانية و51 ثانية أحمد بالحاج يعني من مصطفى شلبي لأحمد بالحاج لناصر منسي الهاتريك النهارده اللي باقول له حمد لله على السلامة يا ناصر يا منسي، وأحمد بالحاج وتمريرة ما فيش أسهل من كده، والهدف التاني لنادي الزمالك في أقل من 3 دقايق. يا حلاوة لعيبة الزمالك بتقدم النهارده ملحمة جميلة جدًا. وحسرة لجماهير الزمالك، حسرة ما بعدها حسرة، إن إحنا نندم على اللي فات. طبعًا لعيبة الزمالك بعد الهدف التاني ريّحت كطبيعة اللاعب المصري، يعني أنا كسبان جايب جونين في أول 3 دقايق، ليه ما أدوس وأضغط وأجيب التالت وفي إيدي أجيب التالت وأجيب الرابع وأنهي الماتش بدري، بدري، لأ أدخّل المريخ في الجيم تاني طبعًا. كورة عرضية من لاعب المريخ طبعًا، طبعًا غلطة من حسام عبد المجيد اللي هو بقى كارثة في دفاع نادي الزمالك، وعبد الله جمعة اللي وزنه زايد بشكل كبير، والهدف الأول لنادي المريخ في الدقيقة ال7 أو الدقيقة ال6 وشوية، يعني أول 7 دقايق والنتيجة 2-1. طبعًا ما المريخ جاب الجون بدأت تمسك الكورة أكتر، بدأت تروح على الجون بشكل أكبر، لعيبة الزمالك تراجعت، خلص الشوط الأول والنتيجة 2-1. نزلنا الشوط التاني لعيبة الزمالك متراجعة، نادي لعيبة المريخ نازلة ضاغطة بشكل كبير جدًا في الملعب، طبعًا وكارثة برضه من حسام عبد المجيد وعبد الله جمعة والهدف يعني ده الكورة ما بتطلعش كده أبدًا يا حسام يا عبد المجيد. طبعًا أنت بتطلّعها عبد الله جمعة قصيّر ما عرفش ينُط، التاني دخل خدها من وسطهم وحطّها بقى هدف التاني والتعادل لنادي المريخ في بداية الشوط التاني بعد كام دقيقة. طبعًا ما لعيبة المريخ بدأت يعني استمرّت في الضغط، في الضغط، في الضغط، وجماهير الزمالك جالها الضغط وأنا جالي الضغط، ولعيبة المريخ يعني فضلت تضغط، وطبعًا تصويبة صبحي صدّها اللاعب عمل يعني متابعة ليها وحط الهدف التالت والنتيجة بقت 3-2. يا حلاوة، يا حلاوة بعد ما كنا كسبانين 2-0 في أول دقيقتين، أول 3 أقل من 3 دقايق وجايبين جونين بقينا مغلوبين 3-2. طبعًا لعيبة الزمالك طبعًا قدرت تحرز الهدف التاني عن طريق المتألق ناصر منسي النهارده، طبعًا بعد عرضية من عبد الله جمعة وناصر منسي. أنا يعني أتمنى الاستمرارية على كده يا ناصر يا منسي. والهدف التالت والتعادل لنادي الزمالك في الدقيقة حاجة و60. طبعًا بدأ الضغط من هنا، هجمة هنا وهجمة هنا، ومباراة مفتوحة ومباراة جميلة جدًا ومباراة فيها كورة، يعني أنا باتحسّر، يعني أنا قاعد متحسّر. مباراة فيها كورة من الفرقتين، مباراة game مفتوح، يعني المريخ لعبت هنا أحسن ما لعبت ماتشها معانا في ليبيا، وأحسن من لعبت ماتشاتها في ليبيا، أنا ما أعرفش. نادي المريخ يعني السنة اللي فاتت جُم يلعبوا النادي الأهلي الماتشين هنا، طب ما كنتوا لعبتوا الماتشين هنا، كان يبقى عندكم فرصة وإحنا عندنا فرصة
إن إحنا ممكن فرقة تصعد، بس ليه العند؟ ليه مش عارف أنا. يعني أنتم لعبتوا ماتش، يعني يعني من أفضل مطوشة ليكم السنة دي في البطولة دي، وإحنا طبعًا الماتش بتاعنا ده من أحسن مطوشة وأحسن من ماتش الترجي كمان، ماتش بقى بدون يعني أريحية للعيبة، ما فيش طبعًا ضغط على اللعيبة، ماتش خلاص يعني. طبعًا فرصة هنا وفرصة هنا، ومحمد صبحي تألق بشكل كبير طبعًا، وناصر منسي اللاعب الناشئ الصاعد نزل طبعًا عمل له assist في الدقيقة الأخيرة، وناصر منسي مهاجم قناص بمعنى الكلمة. بس بنتمنى الاستمرارية على كده، نتمنى الاستمرارية من ناصر منسي على كده، والهدف الرابع وهاتريك لناصر منسي، وإن شاء الله يا ناصر يا منسي لو استمريت على كده هتبقى من أفضل المهاجمين في مصر، بس إحنا بنتمنى الاستمرارية. طبعًا خلصت المباراة بنتيجة 4-3، والزمالك والمريخ طبعًا المريخ النهارده كانوا بيلعبوا على وجبة السحور، ونادي المريخ يخسر وهيعزم لعيبة الزمالك على وجبة السحور، وكل سنة وأنتم طيبين. والزمالك والمريخ برّه بطولة دوري الأبطال خلاص السنة دي، يا حسرة الزملكاوية على لعيبة الزمالك اللي هي حيّرتنا معاها. ومش عارف بقى أنا يعني بعد كل ده نلاقي يعني أقول إيه، الحمد لله، الحمد لله على كل شيء، ونتمنى بقى إن إحنا نبني على المباراة دي، ناخد المباراة دي يعني كبداية ونبني عليها، إنما أنا ما ابقاش أنا كسبت النهارده وآجي الماتش الجاي أعُك، لأ، أنا عايز أبني على المباراة دي، خلاص أفريقيا وضاعت، أركّز اللي تبقى من الدوري، يمكن لعل وعسى أحصّل المركز التاني إن شاء الله، وأقدر أشارك في دوري الأبطال السنة الجاية، وعندنا السوبر المصري، وعندنا كاس مصر، وعندنا البطولة العربية. أتمنى الأفضل لينا الفترة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وشكرًا، وأشوفكم على خير.